السلام عليكم الناس الكل، معكم نوردو. هذا ثاني نهار عندنا في الجزائر. توا حابين نجيو نفرحوا ال public اللي عندنا لهنا في الجزائر، في وهران. في بالنا باش نفرحوا ناسنا، عباد تستنى فينا، عندهم شهر وعندهم اكثر من شهر الناس تستنى فينا، باش نجيو نفرحوهم لهنا. ما رانا الا الناس اللي منظمين الحفلة ذي، ما فماش ريحتهم، ما فما حتى واحد اليوم. انا مانيش عارف حتى تو شنو باش نعمل. في حتى l'hôtel ماهوش خالص. ما يهمناش، نحن عطينا توا العباد اللي منظمين السهريه اليوم في وهران فينهم؟ ما فما حتى واحد. نكلم في العباد كيفاش نطلع نغني، راهي العباد تستنى، الصاله معبيه. اعطيونا réponse. اعطيونا حتى réponse، اعطيونا حاجة باش نعرفوا نحن est-ce que نطلعوا نغنيو ما نطلعوش. الناس قصت تساكرها VIP، العباد قاصين تساكرهم الكل VIP. الناس قصت تساكرها، عائلات جايين على خاطري باش نفرحوهم، باش نحيو. اليوم ما فماش الناس هذيا، مانيش عارف كيفاش، مانيش عارف فلوس الناس اللي قصت، مانيش عارف. وان شاء الله نلقاو حل. انه RDO يحبكم على الاخر ومازلت في الجزائر، بقدرة ربي نخرجوا بحل ان شاء الله. سلام.